مسواق اليوم من وسام. حبيبي. طب على سجاد. شغله تطلع ب10. مبروك عليك ان شاء الله. الله يبارك فيك مبروك حبيبي، ما عليك ان قصرت. شاء الله. مسواق سجاد. حبيبي انت استاذ وسام. من والله. البصره ثينكار من الاغراض. مبروك عليك ان شاء الله الله. يبارك فيك حبيبي، شكرا جزيلا. حبيبي. راح اخذ عربات. يلا.